بنجو توكيل ديبول اكتيف. الديبول اكتيف هما شكونهم كيما الموتور ولا الكتروليزور. بون علاش سموهم ديبول اكتيف؟ على خاطر الانرجي الكتريك اللي ياخذوه الكل، دونك فما بارتي منه تمشي ايتيل باش الالكتروليزور يعمل رياكسيون شيميك ولا الموتور باش يولي يدور. لي ديبول اكتيف دونك كيف باش نكتبوا لا لوا دوم فيهم. دونك ناخذ الالكتروليزور كيما هكا، هذه لانتونسيتي دو كورون اي تعدى منها بويسكو هو سي ان ديبول ريسبتور، الاي نتاعو باش تجي عكسها باش تكون بوزيتيف. الوغ كيفاش يمثلوه هما لي ديبول اكتيف؟ لي ديبول اكتيف يمثلوه كأنه ريزيستونس صغيرة فاصلو لداخل وفيه جينيراتور صغير. دونك ديبول اكتيف كيما الموتور يسخن، مادامو يسخن معناها فيه ريزيستونس صغيرة، ومادام الموتور قاعد يدور دونك فيه زاد جينيراتور صغير اللي اذا كان انت تقص عليه الكورون يبقى الموتور يدور. دونك شكون اللي يدور هاك الموتور؟ هاك الجينيراتور الصغير اللي فيه. الوغ مادام نجمو نصوروه هاكا، نعرفو احنا اللي التونسيون هذه هي بدا التونسيون لهنا والتونسيون لهنا، هذه ريزيستونس كي نطبقو لوا دوم ايتيكال ار فوا اي، وهذا جينيراتور عنده تونسيون باش نسموها او بري، يسموها لا فورس كونتر الكتروموتريس. وبالتالي التونسيون هذه هي هذه مع هذه، فنكتبوها تيكال ا او بري بلس ار فوا اي. دونك هذه التونسيون في الالكتروليزور في الريسبتور اكتيف. كيفاش تكتب؟ كان جا عندنا كان ما ثماش الاو بريم دونك تكتب ار فوا اي، يعني كان ما ثماش الاو بريم يجيك في سؤال يقول لك لو موتور باغ اكزومبل كالي، موتور كالي، كلمة كالي الموتور كالي معناها الموتور تبلوك ما عادش يخدم ما عادش يدور، فيولي يسخن برك، فتولي الاو بريم هذه قال زيرو، فيولي كاينو ريزيستونس، تتعامل معاه كاينو ريزيستونس والوادوم نتاعو هو اي تيكال ار فوا اي. كي يبدا الموتور يخدم دونك الاو بريم هذه موجود. الوغ كيفاش تكتب الوادوم؟ شفنا احنا في الريسبتور باسيف كيما ريزيستونس تكتب اي تيكال ار فوا اي، بينما في الديبول اكتيف او كيفاش تكتب اي تيكال ا او بريم بلس ار فوا اي. دونك الوادوم تكتب هكا في الديبول باسيف وتكتب هكا في الديبول اكتيف. دونك كي باش نجو نصوروه توا ثم رولاسيون عندنا ما بين التونسيون والانتونسيتي. دونك الرولاسيون هذه هي رولاسيون تاع دروات افيل. لي دروات افيل y égale ax plus b. دونك يبدا الإكس من هنا والإكس من هنا، العلاقة بين الإكس والإكس هي هذه أ إكس بلس بي. فكي نجو نصورو نلقاو دروات ما تعداش من الأوريجين، باغ إكزومبل هكا، يعني هذيك نصوروها تجي هكا ولا تجي هكا، المهم ما تتعداش من الأوريجين. باهي، وبالتالي صورنا احنا توا الكاركتيرستيك هنا انتونسيتي تونسيون. وكيما تفهمنا لي كاركتيرستيك ينجم يبدلك لي زاكس، ينجم يحط لك التونسيون من هنا ويحط لك الانتونسيتي من هنا، فتولي اسمها كاركتيرستيك تونسيون انتونسيتي. هذه كاركتيرستيك انتونسيتي تونسيون نتاع شكون؟ نتاع ديبول اكتيف. يقول لك علاش هو ديبول اكتيف؟ تقول له خاطر لا كاركتيرستيك نتاعو دروات ما تتعداش من الاوريجين، بينما في لي ريزيستونس تتعدى من الاوريجين، على ذاك اسمه ديبول باسيف. باهي، كيفاش من الكورب هذايا باش نطلعو الاو بريم والار والاي؟ فباش نكتب الرولاسيون اللي موجوده هنا انه او ايكال ا ار فوا اي، حطيتها هي الاولى بلس او بريم، بدلت البلايص على خاطر كيما هنا ا اكس يعني البونت مضروبه في الاكس وهنا الجريك وك البي البليس هذاك وحده، يعني ثم رولاسيون ما بين الاي هذه والاي هذه، رولاسيون او تيكال ار فوا اي بلس اي بري. باهي، اول حاجه باش نطلع الريزيستونس ديالها، هكا الار الصغيره هذيك هي بونت نتاع الدروات. دونك نجم كي يعطيك كورب تنجم تطلع الار الصغيره اللي هي بونت، والبونت تفهمنا تاخذ زوج نقاط ا و بي، تعمل اي دو بي موان اي دو ا.
اي دو بي موا اي دو ا، تقسمها على اي دو بي موا اي دو ا، اي دو بي موا اي دو ا، وردوا بالنا راهي البونت هي ريزيستونس، معناها راهي بالاوم، معناها يلزم هذا باش يكون بالفولت، هذا كان عندك باش تحول حول، وهذا بالامبير. باهي طلعنا الاير، ايش مازال تو نحبوا لما طلعنا الاير هذه، نحبوا تو نطلعوا الاو بريم هذه. لو الاي بريم سهل برشا باش تطلعها، نجم تقراها ديريكت على الكل، وقت اللي الاي تساوي صفر هذا يتنحى، تولي الاو هي بيدها او بريم. دونك وقت اللي الاي ايكال ا زيرو بور اي ايكال ا زيرو، اي ايكال ا زيرو هذا يتنحى. دونك تلقانا U هي بدا او بريم، يعني U هي بدا او بريم، وهذه هي النقطة هذه. تقرا على الكرب هذيك هي الاو بريم نتاعك. دونك تولي U ايكال او بريم، مادام هي تونسيون بالفولت، خاطر هذه التونسيون هذه بالفولت، هذا ار فوا اي تونسيون كله مع بعضه بالفولت، وهذا بالفولت. دونك هذه هكا باينة هنا جاي على العكس نتاع الفولت، يعني بالفولت. هذا شنو نجمو نستثمروا منه من الكورب بانتونسيتي تونسيون. نجي توا كي بدلك لي زاكس، ناخذ الكورب الثاني ونشوف شنو نجم نبدل وشنو ما نبدلش. alors بدل لي زاكس، دونك ولات رولاسيون الاي اللي هي ديجري والاكس ولات هي بدا يو، دونك ستير دروات فين هذه، فنكتب الرولاسيون كالعاده نتاع دروات فين. نبدا بالاي مرة هذه ايكال bon puisque droite affine en principe c'est égal à a prime fois u plus b prime. بينما في الدروات الاخرى اللي كنا نشوفوا فيها اللي كانت هكا، نحط لي الاي منا والاي منا، نكتب u تيجال a i plus b، a i plus b. دونك هنا سميتها a prime u بلس بي بريم. إما شكون الأ بريم وشكون البي بريم؟ ناخذ الوادوم نتاعنا ونحاول نعمل رولاسيون إي هي اللي نحطها، هنا حاط لك الإي تساوي، نحاول كيفاش الإي تساوي، فنكتب إي نتاعي العادية اللي نعرفها تيجال أ أو بريم بلس إر فوا إي. نرجع الأو بريم من هنا تولي إي موا أو بريم تساوي إر فوا إي، أنا حاجتي بالإي، نقسم هذا على إر نقسم هذا على إر، تولي إي تساوي إي موا أو بريم وكلها على إر. توا باش نقسم تساوي 1 سور إر فوا أو موا أو بريم سور أو سور إر سور إر، فتولي عندي رولاسيون دي est égal 1 sur R fois U moins E prime sur R. ونجي توا بعد ما كتبتها هكا، دونك كي بدلت لي زاكس امشي اكتب الوادوم اللي تعرفها العادية E prime plus R fois I، وحاول كيفاش تخرج I en fonction de U، ترجع ال E prime لهنا ومن بعد تقسم على R وبعد تقسمهم هذوما، فتطلع لك I تيجال 1 سور R فوا U موا E بريم سور R، وتقارنها مع اللي كتبتها انت الأولانية هيك. فيولي ال E هاكا هي بدها ال E، ال U هو نفسه ال U، دونك اللي تبقى A بريم هو 1 سور R، ماهوش البونت، هو الانفيرس نتاع البونت. يعني كي نمشي للدروات هذيك نطلع لها البونت نتاعها، كي نعملوا له الانفيرس يعطيك، كي تعمل الانفيرس على البونت يعطيك الريزيستانس ار. دونك كي نعمل ايدونتيفيكاسيون مقارنة بين هذه وبين هذه، شنو نتحصل؟ نتحصل على الأ بريم هي 1 سور ار
والبي بريم هو موا او بريم سور ار، موا او بريم سور ار. باهي توا كيفاه باش نطلع لي فالور نتاعهم اللي يكونوا؟ باش نبدا بالا بريم. الا بريم هي بونت، فنمشي نحسب البونت تساوي البونت. والبونت كيفاش باش نحسبوها؟ نختارو دو بوان. دونك انا نختار دو بوان، لو بوان هذيا ساهله ولو بوان هذيا. دونك اي دو بي بويسكو عندي الاي منا، دونك نحط اي دو بي موا اي دو ا اللي هي صفر سور اي دو بي موا اي دو ا موا اي دو ا. يبدا عندك لي فالور نجم تحسبها وتلقى الان سور ار نتاعك موجودين. دونك اي دو بي هيكا موجبه و اي دو بي اكبر من اي دو ا. دونك البلاصه هذيا هي اي دو ا. دونك زاد الثاني موجب على موجب يعطيك ان سور ار، يعطيك حاجه موجبه. لو فرضنا حسبت لقيتها تساوي 5. الخمسة هي ان سور ار، معناها الار نتاعك هي ان سور 5 تقريبا 0.2 اوم. بالطبيعة يبدا هذا بالفولت وهذا بالامبير. دونك نصور سهل، نكتب الوضع نتاعي منها هي نعمل ريلاسيون بين الاي والاو. دونك ريلاسيون بين الزوز هذوما، ريلاسيون ما بين الاي هذه والاي هذه، نكتبها هكا تبدا الاي منها. وبعد نخزر هكا، انا عندي دروا تافين نكتبو عينيه مغمضه اللي تكتب ا بريم فوا اي بلس بي بريم. اي دروا تافين ديما تكتب هكا. بالطبيعه الاي هو اللي تابع لي منا والاي هو اللي تابع من هنا. وبعد نعمل مقارنه، الأ بريم هو ان سور ار، البي بريم هو موا او بريم سور ار. ونكتب هاك المقارنة ديكا ونمشي نطلع الأ بريم اللي هي البونت. بقى توا البي بريم. البي بريم كيفاش نطلعها؟ وقت اللي الاي هذه تساوي صفر تولي الاي هي بدها بي بريم. دونك البي بريم كيفاش تطلع هنا؟ بور اي ايكال زيرو. وقت اللي الاي ايكال زيرو نرجع للكورب، ها والاي نتاعي الاكس نتاعي. وقت اللي اي يساوي صفر، الاي شنو تساوي؟ تساوي النقطة هذه. الور النقطة هذه هي موا او بريم سور ار. نيجاتيف على خاطر العدد هذايا هنا نيجاتيف، تلقاه فيه ناقص 3. هاو كتنحي الناقص هذا والناقص هذايا تولي او بريم سور ار 3. وانت الار هاك طلعتها من هنا، فتنجم تلقى الاو بريم نتاعك. كان نحطها كاكزامبل، او بريم سور ار قلنا تساوي 3، وبالتالي الاو بريم تساوي 3 في ار، و3 في ار يعني 3 بك 0.2 يعني تساوي 0.6 فولت. على خاطرها تونسيون هي. هاك الاو بريم هذيك قلنا صوتكم جينيراتور صغير هذيك تونسيون. دونك هذا كيفاش نستغلو الكاركتيرستيك تونسيون انتونسيتي. باهي نزيد أول حاجة واحدة أخرى. احنا تفهمنا إنه في الديبول دونك نعملو كل مقارنة صغيرة بين الديبول أكتيف والديبول باسيف. دونك ناخدو من هنا ديبول باسيف ومن هنا ديبول أكتيف. وشنو هو الأسئلة اللي نجمو يجو؟ أول حاجة يطلب منك الوا دون. دونك الوا دون. الوا دون كيفاش تكتب في الباسيف اللي هو كما قلنا ريزيستانس، كعبة ريزيستانس، وإلا الأكتيف اللي هو يا موتور تقرو وإلا إلكتروليزور.
في الودوم هنا تكتب U تيغال à R fois I. هنا U تيغال à E prime plus R fois I. هذه أول حاجة. بعد ما يطلب منك الودوم يطلب منك لا بويسونس. لا بويسونس نعرفوه يساوي U fois I. ريزيستانس ولا فيها واحدة. اور ال U هي R fois I. فنعوض ال U بال R fois I فلتساوي R fois I au carré. هذا لا بويسونس. كيفاش تكتب لا بويسونس هنا؟ اكتبوا كيما تعرف. ماك تعرف لا بويسونس U fois I اكتب U fois I وامشي عوض ال U بهذا الكل. عوضوا بكا E prime plus R fois I زائد fois I. اش يولي لا بويسونس هنا؟ يولي E prime I مع R fois I au carré. دونك لي بويسونس نقسم لزوز وحدات. هذايا بويسونس وهذا بويسونس. فالبويسونس هذا يسموه لا بويسونس بي الكبير هذه يسموها لا بويسونس كونسومي اللي استهلكها الموتور ولا استهلكها الالكتروليزور. دونك هذه اسمها بويسونس كونسومي. بويسونس consommée par l'électrolyseur. La puissance consommée تنقسم لزوز. كي خذا هو كلا بويسونس من جينيراتور مشى قسمهم هكا الكتروليزور زوز. ثم بويسونس اوتيل خدم بها الموتور وثم بويسونس تيرميك سخن بها الموتور. فهذه تتسمى لا بويسونس اوتيل وهذه تتسمى لا بويسونس تيرميك. وبالتالي لا بويسونس كونسومي يساوي لا بويسونس اوتيل مع البويسونس تيرميك. البويسونس اللي استهلكها الالكتروليزور. انت عندك جينيراتور من هنا وعندك هذايا منا الموتور. مثلا الموتور خذا بويسونس من الجينيراتور عطاه طونسيون اي دو جينيراتور ثم اي دو موتور اي بدا طونسيون. هكا بويسونس اللي خذاها من الجينيراتور اش عمل به؟ ثم بويسونس اوتيل خدم به دار بها الموتور ثم بويسونس سخن بها الموتور. فلا بويسونس اوتيل وزع واحدة لا بويسونس كونسومي بويسونس اوتيل مع بويسونس تيرميك. بينما هنا ريزيستانس كلها ماشية بويسونس تيرميك خذاها الكل سخن به بويسونس تيرميك ما عندوش بويسونس اوتيل. باهي بعد ما طلعنا لا بويسونس دونك فهمنا اللي هو تكتب هكا يطلب منك الانرجي. الانرجي كيما ما تخدم انت قبل تعرف بلي الانرجي يساوي لا بويسونس في الوقت. فتكتب الانرجي يساوي لا بويسونس في الوقت وتمشي تعوض لا بويسونس بهذه تولي ار و اي او كاري فوا دلتا تي. دونك هذا هي الانرجي. الانرجي هذا يسموه انرجي تيرميك خاطر كله مشى للسخان. تلقى ار اي او كاري كلها سخان. نجي للانرجي هنا. الانرجي هنا كالعادة انا حافظ الانرجي تيغال بويسونس في الوقت. فنعوض البويسونس بهذه تيغال ا او بريم فوا اي بلس ار فوا اي او كاري وكلها مضروبة في دلتا تي. دونك هذا الانرجي. ولي الانرجي نتاعنا كي ندخلو على دلتا تي تولي او بريم فوا اي فوا دلتا تي plus R fois I au carré fois delta T. Alors l'énergie consommée مش هتحرف سي consommée اتوزع زاد هو زوز انرجيات. ثم انرجي هذا يسموه انرجي اوتيل. هذا كي نخدم به الموتور ولا الالكتروليزور. وهذا يسموه الانرجي تيرميك. هاكا يشبه هذا ال اي دلتا تي او كاري. دونك هذا الانرجي كيفاش. بعد الانرجي ينجم يسألك على الروندمون. على الروندمون نتاع الموتور. شنو الروندمون نتاعو؟ باهي خايب. دونك الروندمون نتاع الموتور بالطبيعة أنا مش باش نحكي على الروندمون نتاع الريزيستانس على خاطر ما عندها حتى روندمون كلها ماشية في السخان. الروندمون الكل
شريت موتور تحب تعرف الروندمون تاعو. الروندمون يرمزولو بالرو هاك. الوغ الروندمون شنو يساوي؟ هو لا بويسونس utile sur la puissance totale consommée. Sur la puissance consommée. الروندمون هو لا بويسونس utile نقسموه على puissance consommée. or la puissance utile هو شكون؟ هو قلنا هو E prime fois I. ولا puissance consommée هو E prime fois I plus R fois I au carré. دونك هذا الروندمون. والروندمون ديما باش نلقوه أقل من واحد. ديما أقل من واحد. على خاطر شكون هو أكبر هنا؟ المقام أكبر من البسط. فالروندمون ديما باش نلقوه أقل من واحد. يعني صعيب باش تلقى باش يولي الروندمون يساوي واحد وقت اللي الريزيستونس يساوي صفر. وقت اللي الموتور نتاعك يكون إيديال مثالي. وصعيب باش تلقى موتور ما يسخنش. وبالتالي ديما ثم ريزيستونس موجودة فديما باش تلقاها أقل من واحد. فكل ما يكون الفالير اللي باش تلقاه انت قريب للواحد 0.99 0.85 معناها راه الموتور نتاعك باهي. لكن لقيت الروندمون 0.3 بعيد برشا على 0.9 ولا واحد يولي الموتور نتاعك معناها الروندمون نتاعو ضعيف. دونك نلاحظوا هنا اللي الاي هذه وعندي اي منها نجمو زادا نعملو سامبليفيكاسيون. فكي تعمل سامبليفيكاسيون دونك تبقى لك من فوق او بريم ومن اللوطة تبقى لك او بريم بلس ار فوا اي. دونك نجمو روندمون نكتبوها هكذا. كيما نجمو بعد ما نطلعو الروندمون خاطر نجم في اكزرسيس دونك تبدا عندك دوني ناقصين فماذا بيك دونك ماذا تحاول تختصر هذايا لو ماكسيموم. دونك هذا الروندمون نتاعنا نتاع ديبول اكتيف كيفاش يتحسب. دونك عملنا مقارنة بين ديبول باسيف وديبول اكتيف. كيفاش نكتب الوادوم هنا كيفاش نكتب الوادوم هنا كيفاش نكتب البويسونس هنا كيفاش نكتب البويسونس هنا وكيفاش يتوزع البويسونس منا وكيفاش نكتب الانرجي في الديبول باسيف والانرجي في الديبول اكتيف وكيفاش يتوزع انرجي يوتيل انرجي تيرميك وكيفاش نطلع الروندمون نتاع الديبول نتاعنا. وشفنا لي كاركتيرستيك نتاع لي دو كورب. وان شاء الله يفيدكم هذايا واللي كان فاتكم تكونوا ابوني معايا وتعملوا حتى عندكم اقتراحات ولا حاجه تحاولوا تبعتوها لي ولا استفسارات باش نحاولوا نزيدوا نتقدموا باش ديما يوصلكم زيادة جديد نتاعنا وبون شانس.